البكالوريا انا عشيت البكالوريا، الطايح اكثر من النايض، الطايح طايحين كيما الزرزوره صاحبي. علاه؟ parce que كاين ملوك التكهنات، الاساتذة اللي هذوك اللي يتكهنوا يتوقعوا les sujets. حولوا لنا الباك ولا حولوا لنا العلم الى كره plus ولا الى حك تربح. هاو طاحوا التلاميذ اليوم ما كان والو. كيفاش راح نديروا معاهم صاحبي؟ والاولياء اللي خلاو ولادهم صاحبي دراكولا يا صاحبي، دراكولا. تبع في وليدك نهار كامل تزير فيه، على بالك يفتح ال sujet يترعد، يشوف التصويره تاع باباه ولا التصويره تاع يماه يترعب، يحكموا stress، ما يقدرش يخدم. علاه صاحبي؟ علاه؟ باش تنسى زعما وليدك يجيب الباك وتزوخ به بين الجيران. شريت طوموبيل، شريت فيراري، تزوخ بها انت، ولا شريت سكنه. ياك هذا مستقبل تاع طفل صاحبي؟ ولا على جال fumigène، كي يجيب الباك تشعل fumigène، تزوخ بين الجيران، على جال fumigène تخلي وليدك في دوامه هذه. اما انتم ايها الاساتذة اللي حولتوا العلم الى دجل، الى توقعات. العلم ماشي كره plus، العلم ماشي حك تربح صاحبي. العلم ي préparer normalement، يقرا كلش وال sujet اللي يجي يديرو. شكون راح يتحمل وزر هؤلاء التلاميذ؟ انا نقول لكم تلاميذ، روحوا تقراوا صاحبي، ركزوا، ما تامنوا حتى واحد، روحوا تخدموا. هذوك سامحهم الله، وانتم يا الاولياء خليوا ولاد يخدموا tranquille، مازالهم 2 jours، خليهم يخدموا tranquille، يرحم والدين والديكم وربي يوفقكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.